سنة 1973 قامت المملكة العربية السعودية بقيادة الملك فيصل رحمه الله مع بعض الدول العربية الأخرى بقطع البترول عن أمريكا والدول المؤيدة لإسرائيل دعما لمصر وسوريا في حربهم ضد إسرائيل، وده اللي أدى إلى ارتفاع تكلفة الوقود 3 مرات، الأمر اللي دفع شركات الطيران إلى حافة الإفلاس. وده الأمر اللي خلى أحد المهندسين واللي كان اسمه ريتشارد تي ويتكومب إنه يفكر في إعادة تصميم الطائرة بشكل يقلل من استخدام الوقود، وبالذات إعادة تصميم الجناح، لأن المهندس ده كان على علم بدور الجناح المحوري في عملية طيران الطائرة. وهنا الطبيعة لعبت دور المعلم زي ما بتعمل دايما، حيث إن المهندس ده لاحظ إن الطيور عندها عدد من الريش الطرفي المعقوف تدريجيا إلى الأعلى، وده بيخليها تطير بسلاسة كبيرة وبطاقة قليلة. فبعد البحث والدراسة استنتج المهندس ريتشارد إن الريش الطرفي ده بيقوم بإضعاف الدوامات المسببة لمقاومة الهواء على أطراف جناحي الطائر، ومن هنا لقي الحل إنه يحاكي هذا الأمر في تصميم جناح الطائرة علشان يتغلب على ظاهرة تشكل الدوامات المسببة لمقاومة الهواء على طرفي جناح الطائرة، واللي بتؤدي لإبطاء سرعة الطائرة واستهلاك أكبر للوقود لزيادة السرعة. وبالفعل قام بتركيب جزء معقوف إلى الأعلى على طرفي جناح الطائرة، وبالاختبار اتضح إنها بالفعل قامت بإضعاف الدوامات زي ما بيحصل مع الطيور، وده الأمر اللي أدى إلى تقليل استهلاك الوقود بنسبة تتراوح ما بين 5 إلى 7%، بالتالي توفير مليارات الدولارات سنويا وزيادة كفاءة الطيران بشكل عام.